وطن الحبيب المملكة المغربية العزيزة، عاشت المملكة المغربية من طنجة للقويرة، عاش الملك محمد السادس، عاشت الأسرة العلوية، الصحراء المغربية. المغاربة معروفين الحمد لله، حنا كنحبوا الوطن ديالنا، كنحبوا الملك ديالنا، وموت يا العدو، الملك عنده شعبه. خير دليل الزيارة ديال الرئيس الفرنسي، المغرب معروف عالميا، بلد افريقيا، بلد اوروبا، بلد الملوك، بلد التاريخ، بلد الامن والامان، بلد الشرفاء، بلد العلماء. عاش الراية المغربية، عاش الراية المغربية، عاش. انا يا سيدي كان بغير راية حمراء حد مغربية وفيها نجمة خضراء. انا يا سيدي كان بغير شكرا. الشعب المغربي معروف بالكرم الحمد لله. الان نعطي الميكرو الزوجة ديالي الشريفة سعاد مزيان. السلام عليكم، انا فرحان جدا لان انا اصغر طفله اللي شاركت في المسيره، واليوم انا فرحانه بهذه المسيره مع الشعب المغربي، وكنتمنى الشفاء العاجل لصاحب الجلاله، ورحنا كنحبوه بزاف، وتعارنا هو الله، الوطن، الملك، من مدينه بن سليمان. السلام عليكم، معكم خديجه العاني. خديجه العاني من الناس اللي دافعوا على الوطنيه ديالهم في دوله تونس بعد ما كانت الخريطه مبتوره. الحمد لله ديما الرايه المغربيه، ديما الوطنيه ديالنا في القلب، والحمد لله احنا دائما المغرب في القلب. والخريطه ملي كانت مبتوره كنا في مؤتمر ديال الفلاحه في تونس، مباشره هذا الحفل هذا هو واحد العرس مغربي وطني اللي صراحه ما نوصفش لك الشعور ديالنا. الصحراء تتبقى مغربيه كل صباح وكل عشيه. المجتمع المدني اقليم بن سليمان، حنا اليوم تنقولوا المغرب في صحرائه والصحراء في مغربها، حنا جينا تنشاركوا شباب وشيوخ ونساء ورجال، جينا نشاركوا بهذا الحدث لزياره الرئيس الفرنسي للمملكه المغربيه الشريفه، وتحيه لسيدنا وبابه المملكه المغربيه. حنا اليوم فرحانين بزاف بهذا العرس المغربي، كنسميو كنصرو سيدنا على الفتح، على الفرحة، فرحانين بالاستفادة ديال سيدنا، الله ينصرو، فرحانين بزاف، وسيدنا الله يشافي والله يطولنا في العمر، الله يجعل البنات محفوظ مقبول. تحية للمسلمين، تحية للبني المسلمين، التعاونيات حنا في الذاكرة، وكنشكركم على هذا النظر، تبارك الله عليكم، الله يحفظكم لينا الله يطولنا في العمر، والله ينصر سيدنا، الله ينصر سيدنا. الصحراء المغربية، الصحراء المغربية، الصحراء المغربية. إذا بقى معنا مشاهدينا هذه الأهازيج الشعبية من أمام البرلمان، حيث يتم استقبال ديال الرئيس الفرنسي ماكرون هذا المساء كما كتشوفوا في الصورة. I'm gonna do what I do.